السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير على خير. دائما احنا في حنا اليوم مع خوتنا اصحاب الغربه، اليوم مع اخونا هذا نصوروه ويتكلم، عنده قصه. اسمه قسنطينه. السلام عليكم قسنطينه. البوليس ما يعرفوش، الشرطة لا تعرف اسمي. لماذا؟ لانني لا اجيب اسمي ل anyone. Speak English, speak Italian, speak Portuguese and speak French. I'm good tourist, good tourist. انا good tourist. واش عندك في دماغك نديك، اروح. اروح وين انت؟ صالح، على بالك واش داروا لي؟ داوني. ضربت 10 بوليسيه، 10 شرطه. كسرتهم. علاه كسرتهم؟ اضرب شويه. علاه كسرتهم؟ علاه ضربوا؟ علاه؟ حبوا يهبلوني في مخي، انا مانيش مهبول. ها هي شوف قشي marqué marqué. سبحان الله، لا بلا ما تديها، بلا ما ما صورها صورها صورها. شوف شوف، غير ربي مت نسوق 4 ايام ما رقدتش او على بالو. هاي ضربه هنا، ها جوط مجرود، اروح. شوف هذا صالح، هذه تاع la police داوها. بصح علاش داو لك الكروسه دي؟ نقول لك علاش. نقول لك علاش. هذا لايون مهبول. صح، شابع كسور، صح والله. ايه صح. عطيني ربي. الله يبارك. الناس في قسنطينه. درت accident. هما يقولوا على سلامتك، هما على سلامة راسك، على سلامة راسك. هما واش قالوا لي؟ شحال تبيع؟ انا عطوني 60 مليون. هبط البلاد هذه. لا لا. كنت واحد ميغان كاسكيطه في البلاد. خشني ندور بالكور. شفتك انت. Matériel. واش درت صالح؟ اسكت، خليني نهضر، خليني. خليه يبرد قلبه، خليه يبرد قلبه، خليه يبرد. برد قلبي، يعني مهبول. في السبيطار تاع المهابل ليفربول، لحقت ليفربول ولقيت واحد راه ندخلوه طفل صغير في السبيطار تاع المهابل. اسمع، اليهود احبابي، ها جيزه. روح فرانكو، روح فرانكو، ما تحطش اسمك. خلي خلي خلي. لا لا، ما تعيش ما تعيش ما تعيش. خلي. خلي. جو بوس شريحة واحدة صالح قاعد اقسم بالله يتفرجوا العالم وما هبلوني. وانا نهبلهم، اقسم بالله نهبلهم. احكي لنا، احكي لنا المفيد، احكي لنا المفيد. المفيد، حاول المفيد. المفيد داوني. راك كافتك ولايتك، راك تبات برا. راني برا، ماشي برا. نبات في ال school. نبات فيه غير المثقفين. انا الثقافة تاعي في دماغي، الباتشينو ما دانيش. من بعد نجيب لك سدويسه تاع سكارفيس. اسمع، كاينه الشيتا. كاينه شنو؟ عطيني تلعب بس. اسمع، شو الريحة يكو بوس. شوف كاين في جيبي، ما يعطيش زباله، شامبوا تاع الحبس. نمشي برا ندير الجهل، déodorant ما تريحش. وكي تحكم ال mouchoir كاينه تقشيره تاع les bébés. اروح اروح. اسمع. الماء كاين. كاين السيارة متنقله. جيب لي. اسمع. راك تعجب، راك حكاية تاع سندريلا. راك تاع سندريلا. تزبط الصيص تاعو. شعشبونه. شعشبونه. شوف قدام. بالك سبعة ولا سبعة والله. سبعة. سبعة قداه. 37، 37. 38. 37 من. فرقم، ما تقوليش اسكت. خلي خلي. تعبير هذه، اسكت. حلو التعبير. وصل ولا لقيتها؟ شكون عطاها لي؟ شكون؟ يهودي، عرفت هذاك تاع اللي يخدم، اللي عنده. المهم بدون ذاك الاسماء، واش عليه؟ لا، يهودي، واش قال لي؟ قال لي نعطيك بنتي. اهل الكتاب. عطاني ب 37. سندريلا لقيتها. هاو تاع جيروم، هاو شرب كاس. كاس قهوة بدا يبيعوا خير 1000. 1 pound 17 بونده في الجزائر. سي جاب له برا تاع تاي وقال له احنا نشربوا بالفرق، قال له 5000. ايوا قالوا بزاف، واش داروا؟ داروا السكريه والترموس والتاي والحانوت هذاك كفرته لهم. يا لطيف. بزقت على وحده في وجهها. وعلاه لا ما زقت؟ صح صح. داروا لي النميمه. ماشي انت. شوف خونا، انت نعرفك سنوات، نعرفك وليد فام. هذا énergie، انا ما نرقدش. انت نعرفك سنوات وليد فاميليا. حكي لنا باختصار كيف الحالة، الوضعية رجعت لها، كيف رجع الوضعية صارت كذا، علاش؟ واش قلت لهم؟ قلت لهم نحرق روحي. انا burn myself. واش قالوا لي؟ انا حاط قرعه الماء. واش داروا لي؟ دار لي صوره. اقسم بالله نحل حلك الموتور، نعرف واش داروا لي. والبارح صارت فيه هلوين كانت محلولة. انا حليتها. قلتها قشي، ها عندي لاكوست، عندي كلش. ها تاع الخير. صح صح صح. شيشة عندي. صح صح. ها كلش كلش. شيشة. ها les bébés نعرف. صح. نقي نبيع في الكانيطه. نقي، ها ما نوسخش تاني تاع البلاد ونطيبوه. برا عايش هواوي. سوير كلاس وعندي. حكينا الحكايه، حكينا الحكاية قسنطينه، حكينا الحكاية. خليني، هذا صح، هذا شنو شكون؟ هذا just book كذا كذا price. شكون نعرفوا ثقافة. هذا سوير كلاس، خليني نهضر معاك. دوك نحل لك حاجة. هذا ال costume. عندي سهره اليوم عند مروش، ها. الله يبارك، الله يبارك. والله غير نطربقه لك. ها دوك نغسلو ويشيح. شاريه ها 500 بوندا بوس. الله يبارك. ها دوك نلبسو ونروح نسهر. صح. مع اصحاب العقل. الله يبارك. وين تحط روحك تلقى روحك مهبول. بصح عايش مع المهابل، يديوني انفاز ولا ما يديونيش؟ علاش؟ حاطني مهبول بصح انا commerçant، عادو كلش للبيع ماشي قشي. داري خليتها صاحبتي. المراة تاعي شو الكتابات صالح؟ شو الكتابات؟ انا نعرفك قسمتنا سنوات يا اخي، ما تدخل عندي انا شفاك. انا شافك تحل عندي تليفونات شفا. نشفى. كنت شو القش؟ ها القشي، شو الكتاب؟ تقرا. ها انا مثقف. واني وراني في school، صور ال school، صور. عايشين في هذا جامع عطاوه المثقفين. ها ال school هذا. واش نقرا انا؟ نقرا كلش. عندي هذه المدرسة تاعي كتاب وشكاره فيها كتابات. احكي لنا على حالتك. شوش داروا لي؟ اقسم بالله normalement نسيت ما صورتهاش. البارح في hallway. البارح في hallway واش داروا لي؟ انا نبيع شي طوموبيلات. داك ما شفت واحد les jetons gypsy يخدمهم. جزائريين يخدموا عندي. بامبيري M40 عندي سيدي يغنيو عليا بالراب بالانجليزية. شوف هنا فرانكو واش داروا لي؟ طلعوا هذا الزيت، طلعوه كان هكا. وربي نحاو هذا دوك نجورجيوها، نحاو هذا لقيتو هنا ما فهمتش انا علاش حبيت يكون زيت. normalement la police ما يصورلكش الطوموبيل تاعك، شوف ما فيها الزيت، فيها الزيت، فيها ما يبانش. طلعت شوف كي تشوف ناقصه ولا ها؟ ناقصه. تسمى لازم هكذا نزيد لها، لازم نزيد لها شوية، واحد لتر ونص. même pas علاه ناقصه. قول لي علاش. سقتها 100 كيلومتر. جبتها من عند la police 100 كيلومتر وانا نسوق فيها. بصح زيت. بصح كي تنقص بالزيت واش يصرى الموتور؟ يبدا يفلاشي. لا من بعد ماشي تفلاشي تكولي. بصح يبدا يشعل لك قبل لا تخلص الزيت. لا بصح انا واش شعل لي؟ water level. ها هو. الماء ما كاش خلاص. ماشي خلص لي. ها هو قاعد يخلص بصح ما فهمتش علاش. ما فهمتش انا، بالك نقبت لي ولا هما اللي نقبوها تاع مكره. الله اعلم، دوك مانيش عارف، حنا بلا vidéo ما نقدر ندير والو. احكي لنا القصة. لا درك هما علاه طلعوا هذا ونحاول bouchon. بالك انت نسيتو ما رجعتش. اقسم بالله ما حليتها. بالك تشاكا، وبالك كش ما يقول لك مسروقه، بالك تعرف. يقول لك بالك راه الديزل. بصح راه الديزل ما تشيكيش تما. راه الديزل تاع هذوك الفلاحين يستعملوه. بصح هذاك راه الديزل يكون يروح اللي الاخر. يجيبوا machine يستاسوه. يجيب ال machine، يجيب tuyau. انا كنت نديرو بكري تاع الفلاحين. خاطرش التشيب هذاك هو اللي قلبها يواسوا به الاخرين. انا كنت نديرو، بطلتو علاش؟ انا بطلتو علاش؟ عادوا يديروا لك procès ويديروا لك الطوموبيل. قانون خرجوا جديد. خرجوا جديد. سيد انا صاحبي جزار، ماشي جزار، عنده ferme farmer، يبيع الاخر، يبيع اللحم من الجزاره، داوه له. ها انا mécanicien نخدم كلش. ها نقي. الله يبارك. احكي لنا قسمتينا بالتفصيل. 13 خطرات. علاه؟ انا وحدهم. علاش داوك؟ ماشي نضرب الناس. نخدم على روحي في الدولي رزقي. انت تبيع وتشري؟ نبيع ونشري، دمروني. ابدا ماشي retard، تقدر تبدا جديدة مازال الله يبارك. شوف فهمني، ثلاث خطرات هما ديروني. بصح علاش داوك؟ علاش داوك؟ والو. قلت لهم الدار صاحبتي مرتي داتها. خلاص ابدا حياتك من جديد. اسمح لي داتها. اسمح لي داتها. داتها ودات لي ماشي دات لي حكايات كاع. كي الناس اللي هنا كاع صرا لهم مشاكل. ان شاء الله ما تشوفهاش ما برك. انا ما راضي عليا. وليد فاميليا انت، نعرفك سنوات قسمتينا، نعرفك سنوات. لا ما تقفلش. انت وليد فاميليا. علاش نشري ميغا غير كاسكيطه؟ شحال عندي وحده والله ما على بالي. بسم الله. واحدة، زوج، ثلاثة، اربعة، خمسة. وهذه والله عندي ال matériel، اقسم بالله انا حرت فيه كي حطوا فيه التباسه. انا واحد جوان. تعلمت la mécanique. شكون علمني نسوق؟ شكون؟ وحدي. وقت تعلمت؟ 2001. شفت وحده ما عرفتش نسوق. قلت لهم والله غير نسوق. قالوا لي كيف تسوق ما عندكش permis وما عندكش. قلت لهم نسوق وشيكور في البلاد هذه. صح قسنطينة. اسمع. قول قسنطينة ما تقولش اسمي. قسنطينة. بصح يعرفوك بالك. علاه هبطت. علاه هبطت. فتحوها. ماشي فتحوها. الكارو يهبط من العين. من العين تقتل يا زحي. قال لك الرسول صلى الله عليه وسلم قال لك تصيب الانسان توصله الى القدرة وتصيب الجملة تصل الى القدرة. انا انت نطيبك، واش نطيب؟ انا المراة ما نحتاجهاش يا اخي. المراة عطاوها لي، ما احتاجها لا طيب لا تنيطواي لا والو. انا ندير كلش، انا ندير بونيشكا. انا نظافة من الايمان والوسخ من الشيطان. نيطواينا خلصنا. ها هي كملنا. هذه هذه حبوا يدوها لك هذيك؟ لا انا خباوها 20 يوم. ها ال ticket عندي هنا. غدوه ندير l'avocat. محامي. عندك محامي؟ عندي. احكي لنا دوك المشكل. عباك فخرشه. عباك فخرشه. احكي لنا الحكاية ما فهمتش بدراك، حيره ما فهمت. مانيش فاهم شو الثقافة، شو الثقافة. الدجاجة يزيد تزود. الدجاجة ترقد على روحها. شفنا كاشير. كاشير. كاشير وال costume Hugo Boss. وكلش اسمع عايش مع الهابل. يحفظنا هذا. شو صالح شو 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 ها منك واحد. انا نروح اصبر خليه ما تحل الباب على تقفل الباب. نحل لك الباب من فوق وتجي. هي حل الباب روح انت. صمتينا حكينا المفيد، حكينا المفيد خاصة الناس اللي يشوفوا. حكينا الحكاية. نخدموا الكاشير دوك نخدموا ماشي كل شيء. حكينا قسمتينا حكينا المفيد، يعني واش الرسالة تاعك هذه لمن توجهها؟ الرسالة تاعنا خوتنا في الجزائر. اسمع دعوا ربي وصلي وربي وربي يعطيكم. قتلوني بال piqûre قاعد نصلي راقد هكا 5 ايام وانا راقد نسمع غير في الموسيقى ما كاش قران. رحت ل Epsom Hospital جابوا لي book مسلم، شنو ما عطيته؟ عطيته لوحده كانت تشم الغبرة. خليك لاباس معليش sérieux. كانت تشم الغبرة، راجلها pilote، راجلها pilote يسوق الطيارة. وقالت لي سبحان الله واش عطيتها صوره النساء؟ قالت لي هاك هذا صعيب ماشي الدين. قالت لي انا خامجه، قالت لي انا ما نقدرش. لا ما قالت لي ما نقدرش. واش نشلم من لما انا دوار، انا ما نتلقاش عندي الدراهم، دراهمي في البونكا، دراهم غلا كلات ملله. صح ولا لا؟ كلات مرتي انا. صمتينا واش رايك يعني ما تهبطش البلاد تعيش في البلاد؟ اقسم بالله يا خاوتي وربي اللي يحركني نرقد هنايا في الخماش وما نجيش الجزائر. علاه خي بلادك ماشي، خلينا بلادي Algérien في دماغ. زيد على ضربوا بدماغ، سب لهم ضربوا بدماغ. انا مرتي كتفرج معايا وقلت لها علاش ضربوا بدماغ كيسب لهم. انا كاين 5 دوك نقتلهم بالكف، انا نضرب بالكف ويتغاشاو بوكسير. الحمد لله. عطيني هذه تاع الشرطة. منين جيت؟ سبيطار تاع المهاب. كاين ولا ما كاش؟ عامل كوار تاع المهاب. منين كنت فرنكو شحال خطره شي سبيطار؟ بزاف حكينا. شحال عطيتك الاسم وخرج؟ اسمي يعرفوه ولا ما يعرفوش؟ يعرفوا. وش من ضمان خرج؟ قدور بن ابراهيم. لا قدور بن علي. بن علي شكون هذا قدور بن علي؟ والله ما نعرف، ما اكزيستيش. بالدوار. اسم هذاك. اسمع بعد شكون يحلبك؟ قلت لك اعطيني التليفون تا خفت. قلت لي نعطيك التليفون ما يصوني يهزوه، قلت له هز معاه. قلت له نعطيك تاع محمود تجيفها، قلت لي لا محمود ما يهزش. علاش؟ ها محمود ها صاحبي ها عنابي نضرب علاش انت؟ لا دوك نعيط له ما يرفدش عليا. على بالي الايفون busy هاي المرة تشوف busy man نخدموا بكل business تجار واش من تجار تاع متنقلين. اسمع وروح الايفون داو لك وقيله. لا في جيبي دير 10 لا ما داوه. عندي شنو ناكل، هذا BlackBerry والله ما تشوفوا. شوف نكسروا من الدوش وراه الايفون بيبيري فرانكو بيبيلو فرانكو. حاله نادرة هذه الجزائري، حاله نادرة يعني. الجزائري حاله نادرة، كيف نسموه؟ الجزائري حاله نادرة. هذا مغاربي حاله نادرة، نديروا مغاربي. لا جزائري. دراهم غلا كلات. اسمع واش قالت لها امها، هذه ما واحد ما قالها لها. قالت لها كي تروحي لفرنسا ياك، قالت لها كي تروحي للطليان. اسمعني مانيش شارب عندي la voix. على بالي الحمد لله نعرفك الحمد لله. سونيك ما راح لكش راك غير كل دوره تليفون، ما فهمتش الحكاية هذه كيفاه. 120 ها ولقاه فرانكو. الله يبارك. احكي لي هذا شكون فرانكو؟ كمل لي صور، هو صور. لا غير نحي النوض. كمل القصة، كمل لي. نبوسك راسك يا ودي، كمل القصة. خير هاي شيكور عليك. كمل القصة. عايش عليه هذا واحد ما يبيت. اسكت خلاص. على بالي ندمرك. على بالي. لا خاوه اسمع خاوه. اسمع انا كي خدمت مع المافيا، اسمع كي خدمت عند المافيا خاوه حديد ودمرته. ها الشعر وطار شو شعر طيروا les menottes. هاي ويكم بلاصة يقولوا لها جبال. نعرفها. بوليسي تلاقينا انا وياه ومن بعد نجي ما تحلبوش. قول له راني جايين، انا جايين. اس كمان. ما تحلبوش او تاعنا ما تحلبوش. حنا نحلبوا ولا نصاحبوا. نحلبوا غير اسمع. راني جاي. قول له اطلع، قول راني جاي، روح افرق، روح ما تحلبوش. خليه كافي. اسمع بدلوا البلاصة، بدلوا. روح خارج مع مصطفى. انا خارج برا، روح كمل. روح خلي الباب محلول. والله برا اي محلول. كمل خليه. كمل الحكاية. ما عشان خوتي هذه حاله نادرة، حاله نادرة للجزائري قسمطيني. تشوف يعني حاله نادرة، حاله جيزه. كمل. لازم نحطوه في ليك standard وفي اسمع هذا شو هذه ال compagnie تاع واحد صاحبي شحال 4 ملاير عطاها لي ما باش ندير. يا لطيف. فهنايا 4 ملاير هكذا 4 اسف لا ربي 4 ملاير تاع الاخر. دوك نعيط له. خلينا منه احكي لنا الحكاية تاعك، انا بنروح لداري. يا روح خرج برا. يا باش صالح والله غير ها خرجوا منا. هيا نخرجوا منا، نخرجوا منا. يخرج منا ديروا برا. كمل 2 دقائق ونروح ان شاء الله. لا باش داروا لي حبوا يقتلوني. صمتينا 2 دقائق واحكي لي باختصار ونروح. واش نقول لك؟ نصيحة للناس يشوفوك واش تقول لهم؟ دعيوا ربي. هكذا. هذا ما كان. ربي يحل عليك خويا قسنطينه. انا حال عليا. ان شاء الله، الحمد لله. بصح مليح يا ربي يحل عليك، دعوي الخير لا لا لا، حال عليا مع والدي الخير. الحمد لله. على ديك حالة صح والله. صح، bien sûr bien sûr، الله يبارك. وعندنا نصروا من العين، عندنا ما نمدوش. الحمد لله الحمد لله. غير المهابيل. ما نحلبوش. ما نحلبوش. ولا صاحبه حاج ربي يقول لي الجزاء تاع هوليوود كوزمو الحاج. ما تهضرش على الناس، خلينا منهم. خلينا واحد حاج ربي يقول لي اسمع قسمتنا ما تعلمش هكذا. اقسم بالله حاج ربي يقول لي قسمتنا ما تعلم. واسمع هذيك شو نديرها؟ شو صحابي؟ ديرها اليوم، غدوه نديرها. شو صحابي شكون؟ غير بوبيات ونمد انا لمن؟ نروح القهاوي نتمنى مال وسقال وتشوف واحد ينبح. قول له اليهود كيف يديروا لي؟ اليهود كيف يديروا لي؟ كيفاه؟ اليهود هلو. ومن بعد كيفاه؟ هكا بالشاشيه، ومن بعد هكا كي نقول له هاي هاي. وقت راه جاي صالح تركب معي في الطوموبيل نديروا حاله نادرة تاع ساعتين. اسمع الدنيا هذه كيف عايشين الانجليز، كيف جحمو، كيف عايش باش يا ودي خليهم جحمو مسكين. اسمع سلطان في الزنقل، سلطان في الزنقل. اسمع صاحبي هبولي شي معكسون. لا لا ما بقول. انا خايفك تطيح هكذا وتولي صح بالك والله العظيم. لا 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 مشكلة. هم طاحوا صح ولا صح سيد. ما طاحش مهبول يا ودي. انا ضربت واحد ضربني بكف. ضربته بدبزه. بوليسي شرطه. ضربني بكف، ضربته بكف. واحد قسنطينه عزيز بوخانه ضرب بوليسي باصها 3 شهور. يا لطيف. انا ما حكموني في قسنطينه بالطوموبيل، داروا لي عفسه. حبوا يباصوني في جولف. نبكي خاطيني خاطيني اقسم بالله خاطيني. اسمع نخرجوا برا. كمل كمل الحكاية. خرجوا للضوء. نبكي خاطيني خاطيني. كيما دار صالح. اسمع داوني les menottes، عندها واحد اللي باع لي الجولف قال له تلقوا ولد فاميلا جا من تشوفني تعشق فيا بني ديني هذه بنت فلان بنت فلان ما نحرقوش اديني وين نديك تزوجني. لا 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 جيت لي نديها. اسمع اسمع الباص. انا الباص راح منا. وين نجي من هي؟ عبس بالك نمشيو عبس كراس يطرقوا بالدم. استنى كمل القصة باه نقبضوا. اروح اروح يا حمشي. اروح اروح. حاله نادرة هذه ما تلقاهاش. حاله نادرة. اروح اروح. نادرة هذه. حبس. حاله نادرة، حاله نادرة. روح روح. اروح حاله نادرة. اي من بعدا وشنو؟ من بعدا كيفاه؟ والله غنهبلك اصاحبي. علاه؟ واحد هذيك النهار قالت لي نشري لك هذا. يا خلينا ما نحكي لي عليه. لا لا قالت لي ندير لك business. احكي لي عليك تا. وشنو؟ الحمد لله. احكي لنا. هذا هو الباص تاعك. 8 الاخر واحد اخر انا راه جاي نديك انا direct بالطوموبيل. ماشي مشكلة ماشي مشكلة. كاميرا فيديو. انا problème كاري مانيش الصوت فيها يعني مخليها. انا عندي 20 زعكوني من الولاية اللي نسكن فيها. علاه؟ قالوا لي ما نزيدش تما. علاه؟ يعيطوا لي تراب المكة. تخاف مع 50 واحد ماشي ولد فاميله خاطيني ماشي رجله. سمطينا. ارواح ارواح اروح. احكي لنا واش الحالة تاعو. ما نزيدش نهضر ما نزيدش نهضر. احكي لنا لهذا الاخ يعني الحالة تاعو كيفاه. عطيني ربي. هذا العبد هذا انا ما نعرفوش، انا قسنطيني هو قسنطيني. ما دارش الخير ما دارش. استنى استنى اروح استنى. هذا قسنطيني انا قسنطيني انا ما نعرفوش. وبا يكون في علمك هذا جاري والله ما نعرفو. ماشي عرفتو غير هنا. ماشي ما كنعرفوش. هذا العبد هذا عرفتو بمحمود. محمود تاعنا. البوليس والله كان يحوسوا عليه. وعرفتو تقابل مع جيروم. جيروم تاعنا. ولا بوليس كان يحوسوا عليا بإليكوت والله. هذيك وراها هذيك وراها. بالهليكوبتر. صح والله. بالهليكوبتر. صح. فهمتني. جا محمود هضر لي قال لي وديك هذا القسنطيني. يو اسمع الكحول عندي يا قسنطيني كحول. كحل عيني والانرجيه ولا ما حنيش. اصبر اصبر اصبر. رجلي حني روح. انا قلت له لحنا رجلي قلت له ما نحني رجلي. شوف القصة. استنى استنى. اول مرة نحني رجلي. مليحة مليحة تنحي الصر وتنحي الاخر. نظام لك رطب. مفيدة. شكون اللي حني لك؟ مفيدة قسنطيني. قسنطيني قول قسنطيني. قسنطيني قسنطيني. حراش انا. بوبون. بوبون. احكينا كمل القصة باختصار. مسكين هذا عبد قلبه ابيض الله يبارك. bien sûr bien sûr الله يبارك. وعندها مراحل عيانه. كل واحد كيف ان شاء الله. courage قلبك ابيض ودعوة الخير ما تخافش. خوك دعوه اليما بالخير. الحمد لله. والله تعطيني الجزائر بسميه اخوتي. والله شو هذه ماشي غير دراهم. اسمع ماشي دراهم معيشة معيشة في مخك ماشي دراهم. هذه طيحه ولوضه ماشي غير قضية. قول له شحال في الغربة ولا في البلاد. صراحة باكل نجيكم انا بكري. شفالك شفالك. صح ولا؟ يعصر بها دوك هذاك وجيت انا خشيت بهم والله طب طب درت معاه affaire. على بالي. شدني كيفاش نخدم هكا. شفالك شفالك شفالك. هايا. خلينا اهدر، خلينا منهم، خلينا كمل القصة، كمل. كي touriste انا العالم، كمل القصة، كمل الجزائر، كمل القصة. طيبت الشركة الجزائري Algérien sauce. كمل كمل كمل. او نحوسوا له كيش ما لقاو له خدمة مليحة. ما يخدمش، كيفاه عنده شركة يخدمها؟ كيفاه؟ عندي شركة نخدمها. خدم خير، خدم خير، خدم خير. خدم في رزقي، في حلال، في الحلال، في الحلال. وانا واش نشوفوا له في la maison BM بالك يخدم. ايوا علاش لا؟ عباك كنت نسربي، عباك كنت نسربي driver. قول له كنت نسربي، كنت نسربي طوموبيلات بكري جدد سكانه، طوموبيلات جد الفيراري، كنت زين spécial ديالها بال costume نديهم ويعطيوني البارفا. قول له الريحة. الحمد لله، الحمد لله، اقسم بالله هو بال costume صح والله. تبدا ماشي retard خو، تبدا حياتك مازال صغير. عباك شحال في عمري؟ شحال في عمري؟ 27. ما تمسخرش، 31 سنة. ايه بصح ما تبان 27 و30 ولا 31 كيف كيف. ماشي كي نعطيها بالمنقشه. ايه يزعكوني من الباطا تليفون. 24 سنة. يبان بوبون في تيميمون وملهوف في تندوف. خويا يعطيك الصحة. اسمع اسمع، اخر كلمة. واش قالت لها المغربية؟ اخر كلمة، اخر كلمة. المغربية واش قالت لها؟ حنا نخدموا الحلال. المغربية قالت لها امها واش قالت لها؟ قالت لهم قسمتنا دراهم غلا كلات ملله. قالت لها كي تروحي للغربه حوسي على الغبار في الطليان. قالت لها كي تروحي لفرنسا حوسي على مول بار، من جميع واحد عنده بار مزوجته مراكيه بالسحور. وقالت لها كي تروحي للطليان البون الانجليز حوسي على اللي ضارب البونكا. اللي ضارب باركليز، ضارب باركليز مباركة. اسمع نسر، اسمع نسر. احنا كنا نربيو الحمامة وكنا نطرقوا ارواح. الانجليز ما كاينش الحمام، كاين نسر، كاين نسر، كاين نسر، كاين فيها الجنون يا ولي. حنا هما الجنون. نطيروا ولا ما نطيروش؟ كيما غناها هكذا الجابوني كاع نطيروا. اسمع كاع نطيروا. اسمع نعطيها لك، نفوتوا les vacances. والله غير اسمع، قول له كي ينصح. اسمع رحت، اسمع حكينا، اسمع قسمتينا اخر كلمة ما يطولوش خاطر تبدا تطول. اقسم بالله واحد ندير triangle. خي كاين مقام الشيخ الياس مسعودي ورمزي مسعودي، la famille مسعودي، يحيى la famille مسعودي، كاع la famille مسعودي، كاع la famille مسعودي. كي رحت للجزائر عطاوني كلش، كان يغبر ويضرب la famille مسعودي. جا مافيا تاع الانجليز، خلعتهم كونف وميكان وحده الصباح وكامي وبرطمه. قال لك هذا كان مافيا كان يبيع الغبرة مع الياس مسعودي، هذا هو اللي قاعد يجي فيها نهار كان ولا صدر عاي يخدم كلش. هاك شتو قد التعب هذا. اقسم بالله نضربو نقرطو. انا فاري خلينا من صح والله. لا لا وين كنت دركا، وين كنا يا ودي؟ اسمع باسبيري ما يدي الغاشي بكل هربوا. قسمتينا يدير بصح. علاش؟ ما يخافش. اسمع الياسا قسمتينا ما كاين لا رجله والو، مع الخليفة. الخليفة نقدر ولا ما نقدرش؟ نقدر على بالي. لا نعرفك. قول له كنت نعرفك، كنت نحلك تليفونات. تشفى تشفى. هذا هو الباتشينو تاع لندن تاع الجزائر. قسمتينا صح. gypsy، ال gypsy هادو يقولوا لهم هذوك الناس اللي عايشين برا، فاهمه مصالح شي. ال gypsy هما الجوطنا، les gitans، les gitans. يخدموا عندي. اسمع يخدموا عندي ولا ما يخدموش عندي؟ نعطيك صور. على بالي الجزائري يخدم gitan، يخدم المافيا هنا. العشية الصهراوين في هارودز، هذاك المصري اللي عنده الحانوت الكبير تباعوا ذوك ولاد القطريين. القطريين. بصح انا وين يسهر؟ نسهر عند مروش صح والله. لا لا وين نروح انا في الليل؟ لا لا ومن بعد نايس بريدج. نايس بريدج وين هارودز؟ السهرة عند مروش. اسمع اخر كلمة باه ما يطولوش، راه طولنا عليهم. لا عايش باطل. ربي يعاونك خويا، ربي يسترك. اسمع وعندي شركة وقاعد نمد المال نعاون، هاو الدورو ما تشري به والو، بصح كي نلقاه والله ما طلقت، والله غير نحطوه في الجيب. ربي يعاونك. صالح قال لك كاين حل. الى الحلقة القادمة ان شاء الله. الى الحلقة القادمة ان شاء الله. هيا السلام عليكم خاوتي، عيشوا هانيين هانيين. السلام عليكم. صالح صحيح ما شاء الله اكبر يا تتبع. الى اللقاء في حلقة، الى الحلقة الثانية ان شاء الله. وين تلاقوا صالح؟ ما على باليش. صمور وين؟ في كاش بلاصة.